الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد يا الأحباب الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هناك 4 أركان لا بد أن تولد البيت الذي تقيم فيه أخي مع زوجتك لا بد أن تتوفر فيه 4 أركان. بناية البيت من أوله إلى آخره مبني على الدين، وهذه القاعدة الكلية في هذا الأمر. تريد سعادة فلا بد أن الدين يحف البيت من جميع الأطراف. هذه قاعدة ما يخالف فيها أحد. على قدر التزام أهل البيت بالدين على قدر ما يجدون السعادة، لأن الذي خلق السعادة هو الله جل وعلا. وإذا أردنا السعادة فعلينا أن نتصل ونحسن علاقتنا بخالق السعادة. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن ما ثوابه ما جزاؤه؟ قال فلنحيينه حياة طيبة. هذا وعد من الله تكفل الله سبحانه وتعالى لكل من آمن، هذا الشرط الأول، وعمل صالحا أن يجعل حياته طيبة. وهل هناك أحد أوفى بعهده من الله؟ فإذا كان الزوج مؤمن وصاحب عمل صالح، الزوجة مؤمنة وتعمل عمل صالح، ما النتيجة؟ حياة طيبة للزوج وحياة طيبة للزوجة. اجتمعت حياة طيبة وحياة طيبة، النتيجة سعادة في الدنيا وفي الآخرة إن شاء الله تعالى. ننتقل سويا إلى الأركان 4 التي لا بد أن يقوم عليها أي بيت مسلم، وتحت كل ركن سنأخذ بعض الوقفات والمسائل اليسيرة. الركن الأول وهو أهم الأركان، تطهير البيت من المنكرات. دخلت أخي العريس مع زوجتك، والخطاب يا ليس للعريس فقط بل لكل متزوج، لكل أب، لكل أخ يريد أن يكون بيته فيه السعادة، سواء تزوجت الآن أو قبل 10 سنوات أو 20 سنة أو ستتزوج بعد أيام أو بعد شهور، فلا بد أن تضع في ذهنك هذه الأركان 4. أولا تطهير البيت من المنكرات. كيف تريد أن يسعدك رب العالمين ويشرح صدرك ويجعل الألفة والمودة في بيت وفيه ما يغضب الله عز وجل؟ إذا نظرت إلى المجلس ففيه الدش والقنوات الفضائية، وإذا نظرت إلى دواليب البيت ففيه مجلات الخليعة والآثمة، وإذا اتجهت إلى جهاز الكمبيوتر فإذا فيه فيديو كليب ورقص وغناء والسيديات محرمة، وإذا نظرت إلى غرفة النساء ففيها صور الزوج مع زوجته مثلا، صور الأطفال، ولا تدخل الملائكة بيت في كلب وصورة. وإذا نظرت إلى غرفة النوم رأيت ألبوم كامل للصور، صور الرحلة التي تصور بها العريس مع العروس. نفس غرفة النوم مليئة بالشياطين. لماذا؟ لأن الملائكة لن تدخل هذا البيت. كنت يوم من الأيام مع أحد القراء يقرأ على المريض، فنطق الجان وأسلم، كان يهودي فأسلم. فقال القارئ لهذا المريض: كيف نتحصل منكم؟ كيف نحن الإنس نتحصل منكم أنتم معشر الجن؟ الآن الجن أسلم ودخل في الإسلام فيريد إفادتنا. فقال الجان المسلم: قال عندكم أحاديث نبيكم صلى الله عليه وسلم، لماذا لا تعملون بها؟ قلت مثل ماذا؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا سورة البقرة فإن الشيطان يفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة. يقول أي بيت في سورة البقرة ما ندخله. هذه شهادة الجن. لو لم يشهدوا فعندنا حديث النبي صلى الله عليه وسلم، ولكن حتى أخبرك أنهم حتى الجن يعرفون البيوت المليئة بالذكر والبيوت المليئة بالشياطين. قلت له: ثم غير قراءة البقرة؟ قال: الأذكار، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير، إذا قلتها 100 مرة في الصباح ما يقربك شيطان
نفس حديث النبي صلى الله عليه وسلم، فصدق وصدق بحديث النبي صلى الله عليه وسلم. المهم قلت له ما أعظم ما يجذبكم إلى بيوت الإنس؟ قال الصور. قال أي بيت الصور نحن نجتمع عنده. سبحان الله. قال المفروض ما تسألون، ما عندكم حديث لا تدخل ملائكة بيت الكلب ولا صورة؟ يا أخوان حتى الجن والشياطين يعرفون أحاديثنا ويعرفون ديننا ويعرفون فلان قائم بالدين وفلان مقصر بالدين. فيا أيها الأحبة تطهير البيت المنكرات. بيتك ما في منكرات، تقول كيف؟ مستحيل، لابد أن تعصي الله عز وجل. إذا عصيت الله غضب عليك، وإذا غضب عليك الله أفسد عليك علاقتك مع زوجتك. قال أحد السلف إني لا أعصي الله، أرتكب ذنبي، فأرى ذلك يعني عقوبة المعصية، فأرى ذلك في خلق دابتي وامرأتي. والله جالس في المجلس الرجال قاعد يقلب مجلة فواصل، جت زوجته بعصير، طاح العصير، ليش تطيحين العصير؟ معلش أنت ما تفهمين أنت، وبدأت مشكلة. لماذا؟ مو عشان العصير، عشان المجلة، عشانك عصيت الله فأفسد ما بينك وبين زوجتك. أو الزوجة ترتكب ذنوب، مقصرة في الصلاة، الفجر ما تصلي، صليت وهي تكذب ما صلت، تأتي بعد الظهر قصرت في شيء من البيت وتحدث مشكلة كبيرة. السبب الحقيقي للمشكلة ليس الملح خلص أو الغاز انتهى، السبب أنها لم تصلي الفجر في الوقت. فالمعاصي والإخوة والذنوب والمنكرات تدمير للأسرة. فأعظم أسباب نجاح الأسرة أن تقوم الأسرة على طاعة الله عز وجل. طهر بيتك من منكرات. إذا رجعت في هذه الليلة تنظر في بيتك حفظك الله، إن كان هناك صور أخرجها، أشرطة غناء أخرجها، صور ماجنة قد لا تكون عندك، قد تكون في غرفة أحد أخوانك أو خواتك، أو قد تكون عند زوجتك صور لأخواتها الصغار تحتفظ فيها ما بالذكرى. هي تزوجت وخرجت من البيت تريد صور أختها وأمها وقد لا تخبرك، تضعها في شنطة خاصة لها أن تذكرها بحديث النبي صلى الله عليه وسلم حتى لا تخالفون أمر الله وأمر رسوله صلى الله عليه وسلم. الانترنت في البيت له ضوابط، خطير عليك وخطير على المرأة. إن كنت من يضبط ذلك ويدخل على المواقع الإسلامية المفيدة فأنت وشأنك. أما إن كنت ممن يتساهل فانتبه واحذر، فالإنسان لا يضمن نفسه. الخادمة ليست منكر على الإطلاق، فقد تكون لها حاجة وضرورة، والخادمة تقدر بقدرها. الخادمة ليست منكر على الإطلاق، لأن قد توجد بعض الظروف والأحوال لبعض العوائل، قد تكون أمك مريضة، قد تكون والدتك مشلولة، وأخواتك غير موجودين، ما في إلا أنت ووالدك والخادمة. يعني في ظروف خاصة جدا تجوز استخدام الخادمة بشروط ذكرها العلماء، وليس المجال مجال الخادمة. إن وجدت الخادمة فالتساهل في التعامل معها هو الخطأ. لا تنظر لها ولا تخلو بها إلى مسائل كبيرة تتعلق بالخادمات، وسنذكرها إن شاء الله في درس آخر. السائق وله ضوابط، فليس هو منكر على الإطلاق. قد يحتاج الإنسان السائق، ولكن لا تخلو المرأة معه ولا تركب معه، قد تحتاج لأغراضك الشخصية وليس له أي علاقة بنسائك، وهذا أيضا له مسائل أخرى. أشرطة الغناء وما أدراك ما الغناء هي منكر عظيم، وكما قال ابن مسعود رضي الله تعالى عنه الغناء ينبت النفاق في القلب. كيف تريد أن الله يسعدك وأنت تبارز الله في هذا الغناء؟ قد لا تكون تعصي الله في البيت، فقد تعصيه في السيارة، وتدخل البيت إذا المشاكل تحيط بك من كل جانب. فهي الأحبة العمل الصالح أسباب الحياة، من أعظم أسباب نجاح الحياة السعيدة والأسرية. الركن الثاني أيها الإخوة وجود الأعمال الصالحة في البيت. وجود الأعمال الصالحة في البيت. من هذه الأعمال صلاة الرواتب النوافل. قال النبي صلى الله عليه وسلم أفضل صلاة المرء في بيته إلا المكتوبة. حديث صحيح رجل البخاري.
كان النبي صلى الله عليه وسلم جميع الرواتب التي قبل الصلاة وبعدها يصليها في البيت، ركعتا الفجر يصليها في البيت، قبل الظهر وبعد الظهر يصليها في البيت، بعد المغرب بعد العشاء في البيت، بعد الجمعة ركعتان في البيت. في البيت إذا ولدت فيه الأعمال الصالحة هذا مهم جدا، ويحيي البيت بالذكر، ويخرج وصف البيت من وصف القبور. في الحديث الصحيح قال صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا بيوتكم مقابر، لا تجعلوا بيوتكم مقابر. المقبرة هل يصلى فيها ولا لا؟ لا يصلى فيها، فإذا كان بيتك لا يصلى فيه فهو شبيه بالمقبرة. فحث النبي صلى الله عليه وسلم على إحياء الصلاة في البيت الرواتب، ولا تكن بارك الله فيك ممن يصلي الفراغ في البيت. من سمع النداء فلم يجب فلا صلاة له إلا من عذر. حديث صحيح أخرجه ابن ماجه عن ابن عباس. صلاة الرجل في البيت عندما تراه زوجته، الناس يصلون وهو يصلي، قد يكون مريض معذور، لا نقول ما عنده عذر. ما نظرت زوجتك لك يا أخي الكريم وأنت تصلي في البيت والناس يصلون في المسجد؟ سوف تنظر لك في بداية هذه الحياة أنك ضعيف الدين، وأنك قدوة سيئة لها وللأبناء. هي الآن تظن أنك صاحب صلاة واغترت فيك، وتظن أنك صاحب عبادة، بمجرد أن تسمع النداء تقوم إلى الصلاة. وتتعجب زوجتك عندما تراك تنهض إلى العمل الرسمي بكل سرعة وكل ترتيب وكل استعداد، أما عندما تقوم إلى الصلاة تقوم وأنت كما قال الله في المنافقين: وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. أيضا صلاة الوتر لها أثر كبير على الأسرة وخاصة على الزوجة. تخيل أنك تناول طعام العشاء مع زوجتك وأردت أن تنام، وإذا بك تتجه إلى مكان في غرفة النوم وتصلي ما كتب الله لك من الوتر. زوجتك الآن في بداية الحياة تنظر لك، مهما كانت مقصرة، مهما كانت ترتكب ذنوب، والله بمجرد أن تراك لو لم تتكلم بكلمة واحدة، بمجرد أن تراك وأنت تؤدي صلاة الوتر وأنت ترفع يديك بعد الوتر وتدعو الله عز وجل وتناجي ربك، هذا بمجرد دعوة صامتة لزوجتك. ولا تتعجب إذا نظرت إلى زوجتك بعد دقائق أو بعد أيام وإذا بها تصلي الوتر كما تصلي أنت. لاحظ أنك ما قلت لها كلمة، ولكن العمل الصالح هو أعظم دعوة للزوجة في البيت. وكان نبينا صلى الله عليه وسلم يوقظ عائشة إذا أراد الوتر. وحث النبي صلى الله عليه وسلم على صلاة الرجل مع زوجته، قال كما في سنن أبي داود: رحم الله امرأ قام يصلي من الليل وأيقظ زوجته فإن أبت نضح في وجهها الماء. نضح مبرش، نضح حتى النضح بحنان برأفة ورحمة. ورحم الله امرأة قامت وصلت من الليل، الذي يدعو لك هو النبي صلى الله عليه وسلم. ثم يقرأ زوجها فإن أبى نضحت في وجه الماء. قال: فإن صليا جميعا كتبا في الذاكرين الله كثيرا والذاكرات. كيف تصلي المرأة؟ تصلي خلفك ولا تصلي بجانبك. المرأة صف لوحدها، وأجمع العلماء على ذلك، لأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى يوم من الأيام مع أنس بن مالك وأخو أنس صغير، فصلى أنس وأخوه خلف النبي صلى الله عليه وسلم، والعجوز والدة أنس صلت في الصف الثالث، فالمرأة صف لوحدها. التعاون على الصيام، تخيل بعد مرور شهر أو شهرين، حتى لو كنت مقصر، أيها الأخوة أنا لا أخاطب فقط صاحب الاستقامة أو الدعاء وطلاب العلم، حتى الإنسان العادي أنت بحاجة للحسنات، حتى لو عندك ذنوب، حتى لو أنك تسمع غنى، لماذا لا تتربى على الصيام؟ لعل تربيتك على هذه العبادات تكون تمهيد لك حتى تصل إلى مرتبة يمنحك الله عز وجل الهداية. والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم. تقول لزوجتك غدا الاثنين نريد النصوم، هي قد تقول لك ما تعودنا، تقول نتعود، من المشكلة؟ وشوقها إلى الصيام، أعطها حديث وحديثين، ولا بأس أن تتعاون معها على الإفطار، أو تقول لها غدا لا نتغدى، تقول لك ليش؟ تقول أنا صايم، أنا متعود أصوم الاثنين.
أنت ما قلت لها صوم، بمجرد أن تسمعي الكلام إذا بها أحسن منك في الصيام. البيت الذي يقوم على الطاعة، البيت الذي يقوم على الطاعة سيرى من الله كل خير. فالأعمال الصالحة مهمة جدا أن توجد في البيت للأخوة. بعض الأخوة لها أعمال صالحة خارج البيت، له دعوة وينفق ماله وله حسنات في خارج البيت. البيت لابد من وجود أعمال صالحة. قراءة القرآن في البيت، تقرأ قرآن، هذا بحد ذاته عمل صالح، غير أنه يطرد الشياطين فهو عمل صالح يرضي الله عز وجل. ثالثا الركن الثالث في البيت والإخوة العلم الشرعي في البيت. لا بد أن يوجد علم شرعي في بيتك أخي الكريم، كنت عريس أو لك 20 سنة أو 10 سنوات متزوج، فلا بد أن تحيي العلم الشرعي في بيتك. وهنا مسائل. أولا إيجاد مكتبة في بيتك، لا بد أن توجد في بيتك مكتبة مقروءة، ولا بد أن تراعي فيها نوعية الكتب. بعض الإخوة وقد تكون أنت رأيت هذا في بيتك أو في بيوت بعض الزملاء، تدخل في مكتبته وإذا به عنده كتب لا تناسب هو ولا تناسب أسرته. يعني إنسان مقبل على يعني ما له سنة متزوج، يأتي بزاد المعاد لابن القيم، ويأتي بفتح الباري، ويأتي بالسلسلة ضعيف الألباني والصحيح الألباني. زوجتك الله يجزاك خير ما تعودت حتى تقرأ مطوية، فلماذا تأتي بهذه الكتب؟ ما هو الحل؟ يقول لك هذه كتب مهمة ممتازة مهمة ولكن ليس الآن. كيف تربي حب القراءة في بيتك وعند أبنائك وعند أسرتك؟ نوعية الكتب لها دور كبير. كتب مختصرة يسيرة تجمع العلوم كلها، بدل زاد المعاد مختصر زاد المعاد للشيخ محمد عبد الوهاب، بدل تفسير ابن كثير تفسير السعدي، فتاوى الشيخ أبي زنباز، فتاوى المرأة المسلمة 3 مجلدات مفيدة جدا تقرأها المرأة، ما في سؤال عند المرأة إلا تريد هذا الكتاب. كتاب عن القصص وعبر، المرأة تحب القصص. كتاب في القصائد والأبيات والشعر جميل ممتاز جدا. كتاب في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم مختصر يسير، هذا جميل جدا، حجم مناسب، نوعية مناسبة. سوف تقرأ زوجك وسوف تقرأ أنت. وقد يكون من الجيد أن ترتب مع زوجتك وقت لقراءة مثل هذه الأمور. حدثني بعض الأخوة الدعاة ولكن هؤلاء من طبقة عليا، أحد دكاترة الجامعة هو وزوجته، يقول قبل ما يقال بسنتين بدأوا، قبل ما يقال 4 سنوات بدأوا في قراءة فتاوى الشيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله، رجع مع زوجته 35 مجلد، يقول ختموها في 4 سنوات. الله يرحمنا برحمته. يا ترى من الذي يشرح ويعلق فتاوى الشيخ الإسلام؟ تخيل زوجتك تعرف فتاوى الشيخ الإسلام، بالله تظن هذه الزوجة التي تقرأ عن شيخ الإسلام وتسمع كلامه وتفهم كلامه وبنها ما تفهم، ما مدى تفكيرها وحياتها؟ سوف ترتقي بتفكيرها عن التوافه، عن حلاوة ومصاص وملاهي والعاب ومراجيح ومطاعم بيتزا هت، ترتقي لأنها أنت ربيت على ارتقاء العلم الشرعي. نوعية الكتب مهمة، مراعاة مستويات الأسرة. فإذا كنت أبو عندك أبنائك ماذا يحبون، بناتك ماذا يحبون، لابد مراعاتها بالنوعية. القصص من أنفع ما يدخل البيت. الكتب العامة لا تجد الله يجزاك خير كتاب تعدد الزوجات في الشريعة الإسلامية، وإلا سوف تجده محروقا مع المكتبة من أوله إلى آخره. غضبت زوجتك غضب لم تغضب قبله مثله. لابد أن يكون بعض الكتب تراعي فيها الخط المناسب. بعض الكتب صغيرة جدا، أذكر ذهبنا مرة إلى بعض القرى وزعنا مطويات على بعض كبار السن، يأخذ المطوية ويحطها لين عند عينه، يقول ما نفهم ما نقرأ شيء، لما تجيبونا لما سوينا خط كبير عشان نقرأ. قد يكون والدك معك في البيت أو والدتك، قد تكون زوجتك نظرها ضعيف، تأتي لها بمصحف كبير أو كتب فيها الخط واضح. المقصود أنك تراعي هذا الأمر. الأمر الثاني متعلق بالعلم الشرعي في البيت، إيجاد مكتبة سمعية، أشرطة سمعية، وأيضا تكون مناسبة للجميع. أشرطة في الآداب الإسلامية، أشرطة في المواعظ، أشرطة في المحاضرات، أشرطة في الفتاوى الإسلامية، أشرطة مناسبة جدا لك ولزوجتك ولأبنائك، ويكون مسجل مناسب
سعره مناسب والصوت واضح. بعض الإخوة يشتري أشرطة ويشتري مسجل صيني 20-30 ريال كل يوم خربان. يا أخي كن كريم، اشتري مرة واحدة يبقى معك حتى تلقى الله. أشرطة مناسبة وتوزع في مكان وتوضع في مكان مناسب تناسب جميع المستويات. زوجتك وهي في المطبخ تسوي لك حلا، تسمع شريط قرآن، شريط مناسب، وأنت وإياه يوم من الأيام لماذا لا نجلس نسمع شريط؟ كن ذكي، يوم من الأيام قل له هذا الشريط أريد أن نسجل فيه 10 فوائد وعندي مسابقة طلبوا مني الأخوان، ممكن نتفق مع هذا الأمر. وزوجتك تسمع شريط أيضا مناسب لمستواها وعقلها وتفكيرها ولا يكون جارح لها كما سبق ذلك مرارا، وزوجتك تسجل. أذكر أحد الأخوة زوجته ما شاء الله متفرغة لتدوين الأشرطة الإسلامية، شيء جميل، عندهن طاقة، والنساء الأخوة عندهم طاقات كبيرة جدا لا بد أن نحركها بالطاقات. إذا ما أشغلنا أوقات نسائنا بالخير فأين سيذهبون؟ إيجاد أشرطة فيديو بديل عن القناة الفضائية للصغار ولك ولزوجتك. وبعض الإخوة يقول هل يجوز للمرأة أن تنظر إلى الرجال؟ الجواب ما أفتى به الشيخ محمد رحمه الله بن عثيمين، يقول نظر المرأة إلى الرجل ينقسم إلى قسمين: نظر بشهوة وهذا لا يجوز، حتى لو تنظر إلى أخيها بشهوة حرام بلا خلاف. النظر الثاني بدون شهوة، وهذا معروف في زمن النبي صلى الله عليه وسلم، فقد كان النساء يمرون في الأسواق ويصلون في المسجد وينظرون إلى الرجال. لو كان نظر النساء إلى الرجال حرام لأمر الله الرجال بأن يتحجبوا عن النساء. كانت المرأة تنزل السوق وتشتري، وتأتي المرأة وتخاطب الصحابة وتسألهم وتستفتيهم، المرأة تنظر إلى الرجل لا حرج. ومن أحسن البدائل في هذا العصر ما من الله على هذه الأمة في هذا العصر القريب من إيجاد قناة المجد الفضائية، وهي قناة لا تحتاج إلى مدح وثناء، فقد أثبتت وجودها بنفسها، محاضرات ولقاءات. وحتى مجال الأطفال أوجدوا بدائل عن أفلام الكرتون الماجنة بدل عدنان ولينا في برامج أطفال إسلامية تعود الأطفال على الألفاظ الجميلة، جزاك الله خير، السلام عليكم، وأناشيد جيدة. الأطفال انشغلوا بحفظ الأناشيد في قناة المجد، وكان الأطفال قبل فترة وتعرفون ذلك يحفظون الغناء الماجن، ويحفظون الأناشيد التي لا ترضي الله عز وجل. من العلم الشرعي والإخوة تخصيص درس مناسب للأسرة، مناسب لهم من ناحية المادة المطروحة. تريد أن تجلس مع زوجتك لأخذ مادة مطروحة، لأخذ مادة علمية، لا بد أن تكون مادة مناسبة. تجلس مع زوجتك الزوجة، إن كان معك ابناء ماذا تقرأ معهم؟ ما مستوى الفهم عند زوجتك؟ ما مستوى الشهادة التي وصلت إلى زوجتك؟ نفترض معها ابتدائي، غير إذا كان معها جامعة. أما إذا كانت مع دكتوراه وأنت معك ثانوي فنسأل الله أن يؤلف بينكم. التيسير في الطرح بكل بساطة، ليس شرطا أن يصف أبنائك أمامك وأنت تقف إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، مو بشرط. وأنت جالس على طعام الغداء والعشاء تستطيع أن تطرح قصة تربوية مفيدة تعتبر درس، 5 دقائق وصلت القصة إلى الجميع، الحمد لله. ليس شرطا كل ينصت والمرأة معها ورقة وقلم وتكتب الفوائد التي يتلفظ بها شيخ الإسلام ما شاء الله، لا، بكل بساطة. بعض الإخوة يقول نقرأ في السيرة النبوية، يقول اسكت يلا بسم الله الرحمن الرحيم. ليه يا أخي؟ متى نكون أذكياء في نشر الدين؟ متى نكون فنانين في طرح العلم بين الناس؟ وضوح العبارة اللي تكون واضحة. بعض الكتب صعبة جدا. أنا أضرب لك مثال، نفترض أن قرأت من زوجتك حديث في رياض الصالحين، حديث في الذكر في الاستغفار، يقول النبي صلى الله عليه وسلم إنه ليغان على قلبي وإني لأستغفر الله في اليوم 70 مرة، وتنتقل الحديث اللي بعده. الآن هل الحديث واضح؟ أنا أتحداك إذا فهمت الحديث، أنت ما فهمت إلا قوله وإني لأستغفر الله في اليوم 70 مرة.
ليغان على قلبي. ما معنى هذه اللفظة؟ لماذا تأتي بهذا الحديث الذي فيه عبارة صعبة وتترك حديث أوضح منها؟ لو أنك أخذت حديث كان يذكر الله على كل أحيانه، أليس أوضح من الحديث الآخر؟ أو إذا ذكرت العبارة توضحها توضيح جميل، توضح العبارة الأخوة في الحديث. أنا لا أريد أن عبارة تصل إلى زوجتك ما تتمنى، أنا لا أريد ابنك يقول إيش معنى هذه ثم تتفلسف جزاك الله خير وتأتي بشرح لم يسبق له مثيل. ثالثا عدم الإطالة. الدرس ليس شرطه أن يكون ساعة أو ساعتين. الجلسة العلمية الهادية مع الأسرة المقصود منها الإفادة، وإذا أتقنت فن الطرح فوالله يشتاقون إلى هذا الدرس. أما إذا كنت من نوع الملول أن تتمل أو تطرح أشياء غير مناسبة فهذا قد يأتي غدا أو اليوم الآخر أو الثالث وتقول نريد، تقول زوجتك والله مشغولة. هي مشغولة ولكن عارف أن أسلوبك جاف وأسلوبك ما عندك أسلوب في طرح العلم، تقول ما نبغى شيء أو مشغولة أو بكلم أمي. رابعا طريقة الإلقاء، طريقة بسيطة جدا سهلة جدا ليس فيها التعقيدات التي توجد في بعض المسائل الدروس العلمية. أيضا إذاعة القرآن الكريم ودورها في البيت. إذاعة القرآن الكريم نعمة كبيرة، وحبذا تكون في الصالة أو في المطبخ، تكون شغالة 24 ساعة. إن جاء قرآن طرد الشياطين. يوم من الأيام كانت إذاعة القرآن عندي في البيت شغالة، دخلت البيت كان في موضوع أقلقني، فلما دخلت وإذا بالقارئ يقرأ واصبروا إن الله مع الصابرين، مريت وجاءت الآية كأن الآية تقصدني أنا، فهدت المصيبة اللي عندي من أولها إلى آخره. دعوة غير مباشرة لك وأنت جالس وأنت تأكل تسمع إذاعة القرآن الكريم، زوجتك المطبخ تصنع لك كبسة، تسمع محاضرة وفتوى على الدر، ما الذي يضرك؟ بدل الغناء والمجون الذي يوجد في بعض البيوت نريد إيجاد بدائل. الركن الرابع والأخير الأخلاق الحسنة في البيت. البيت لا يقوم إلا على الأخلاق. لو وجد الدين وطهرنا البيت من المنكرات ووجد العلم الشرعي ولكنك يا أخي الكريم من النوع الغضوب أو من النوع اللي يعني يزعل بسرعة فنحن نخسر هذه الأمور كلها. الله يقول للنبي صلى الله عليه وسلم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لاحظ النبي صلى الله عليه وسلم يوحى إليه، يعني ما هناك أحد أعلم منه ولا أعظم مصر منه، الوحي ينزل له واختاره الله ليكون سيد المرسلين صلى الله عليه وسلم. ومع ذلك لو الرسول صلى الله عليه وسلم كان عنده غلظة في التعامل، لاحظ أنه نبي ولكن لو وجدت الغلظة معه فماذا يكون سيكون حال الناس معه؟ لانفضوا من حولك. فاعفوا عنهم، اسلوب العفو واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. لابد أن يوجد خلق الرحمة في البيت، وهو أعظم خلق في البيت. أعظم خلق يتخلق به الإنسان مع أهله مع أسرته خلق الرحمة. الرحمة للوالدين واخفض لهما جناح الذل من الرحمة. الرحمة بالمرأة، المرأة ضعيفة حتى لو قصرت، حتى لو رفعت صوت عليك والله إنها ضعيفة، تستطيع أن تنهيها بكلمة طالق، تستطيع أن تنهي المرأة بكلمة واحدة وتتزوج غيرها ولكن تعيش هي جحيم. ولكن الرحمة قال صلى الله عليه وسلم إني أحرج عليكم حق الضعيفين اليتيم والمرأة. المرأة خرجت من بيت أهلها حتى لو قالت الدين عند أهلي أنا ما أبغاك تراها ضعيفة والله ترجع لك. فالرحمة أيها الإخوة نريد رحمة معتدلة، الرحمة المقرونة بالحزم. ليس من الرحمة أن ترى زوجتك نائمة وتتركها ولا تصلي، ليس من الرحمة أن زوجتك تلبس عباءة فاتنة وضيقة ونتركها، ليس من الرحمة أن زوجتك تنظر إلى ما حرم الله ونتركها. ليست الرحمة خلق يعني هواني يعني ذل لها، لا، الرحمة خلق ينبعث من القلب ترحمها في حدود معينة وأمور معينة، يكون الحزم المعتدل في التعامل معها. من نماذج خلق الرحمة مع النبي صلى الله عليه وسلم والمودة والرأفة عندما يرى الخطأ صلى الله عليه وسلم، عندما يرى الخطأ مع زوجاته أو مع ابنائه أو مع الصحابة كان يتعامل بكل رحمة
عليه الصلاة والسلام. انظر مع أطفاله صلى الله عليه وسلم، كان ساجدا في صلاة الظهر وهو يصلي بالناس، الموقف عبادة سجود، وأقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد، أطال السجود صلى الله عليه وسلم. الصحابة حريصين على السؤال عن أي شيء يحدث في الصلاة. هل حدث شيء في الصلاة؟ ما الذي حدث بعد الصلاة يا رسول الله؟ هل حدث شيء؟ في شيء جاك وحي؟ السنة نطيل؟ السؤال، حريصين على كل شيء رضي الله عنه. قال إن ابني ارتحلني. الرحمة التي تجري في دم هذا النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. ابني ارتحلني يعني صار الابن الحسين فوق ظهر النبي صلى الله عليه وسلم، يعني كان الرسول راحلة، كان دابة وهذا الابن فوقه. ابني ارتحلني اعتبرني راحلة وخشيت أن أقوم فأزعجه. أي عظمة وأي خلق وأي شرف وأي مكانة كان عليه النبي صلى الله عليه وسلم. لا يريد أن يقوم من السجود خشية أن يقوم والطفل له رغبة في أن يلعب. لبى رغبة طفل، لبى رغبة طفل حتى يتم وينتهي من اللعب. أحيانا تكون مع أبنائك يريدون يلعبون في حديقة مثلا ما فيها منكرات، قال لك أريد نلعب، ما عندك شغل، ما عندك موعد مهم جدا، يا أخي احتسب هذا الأمر وتذكر نبي الهدى صلى الله عليه وسلم. لبي رغبة أطفالك، أنت تلبي رغبات نفسك وتلبي رغبات رئيسك في العمل وتلبي رغبات النوم عندك. طفلك ليس له إلا أنت أبوه، لب رغباته باعتدال كما سبق. من الرحمة بالمرأة في إحدى الغزوات كان النبي صلى الله عليه وسلم معه عائشة، وكانت عائشة صغيرة سن، تزوجها وعمرها 9 سنوات، وماتت وعمر النبي صلى الله عليه وسلم وماتت وعمرها 18 سنة. 9 سنوات عاشت عائشة مع نبي الله صلى الله عليه وسلم. كان في غزوة فقدت قلادة سلسلة، عائشة صغيرة تعلقت نفسها بالسلسلة، ضاعت القلادة. يا رسول الله القلادة ضاعت، ما هو الحل؟ الجيش يبحث عن قلادة لعائشة رضي الله عنها، رحمة ومراعاة لمشاعر زوجته صلى الله عليه وسلم. في ذلك الوقت لم يكن الله شرع تيمم ما شرعه الله، كان وضوء فقط. ما في وضوء ماذا نفعل؟ الله أعلم. حضرت الصلاة وصلى الصحابة بدون وضوء وبدون تيمم. الصحابة بحثوا ما وجدوا شيء. الرسول عليه السلام خلاص معلش ما عاد في شيء، ما وجدنا شيء. لبى رغبة المرأة، بحث عنها مراعاة لمشاعرها حتى لا يمشي صلى الله عليه وسلم بالجيش وعائشة متعلق قلبها بالقلادة. قام الجيش ومشوا فوجدوا القلادة تحت البعير التي كانت عائشة رضي الله عنها فوقها. يعني لو واحد منا إنا لله وتحت يعني والقلادة والسلسلة أو الغرض معت، الله يعين عليك، أخرتينا سويتي فينا. هذه الألفاظ لا توجد في قاموس محمد صلى الله عليه وسلم. الرأفة أيها الأخوة، ارحم زوجتك، ارحم أبنائك، لا تذل. رحمة. إذا كان الله أخبر عن صفات المؤمنين الذين أحبهم ويحبونه أدلة على المؤمنين العامة، فكيف بزوجتك وأبنائك؟ ومن الرحمة كما سيأتي التعاون، وهذا الخلق الثاني، التعاون مع الأسرة. تخيل أن زوجتك تعبانة، أمس كان عندك وليمة وتعبت من المغرب ويسوي لك حلا ويسوي لك دام وسلطة وانتهى الأمر ما عاد فيها طاقة. المعين الأمل أنا في البيت، جاء الصباح ما في غدا، ليش؟ تعبانة جدا والمعين باقي. المفروض عليك إيش؟ أنك فنان فاهم الوضع، جبت غدا معك، مراعاة لها لأنها ما قصرت. أمس بيرت وجهك عند الضيوف، ما الذي يضرك تأخذ غدا وتأتي؟ ليس الأصل أنك تأتي بطعام من الخارج، ولكن أتيت به لظروف معينة. زوجتك والله حبيت أنك تتعاون معها، وهكذا كان النبي صلى الله عليه وسلم. تقول عائشة كان النبي عليه السلام يخصف نعله، يخيط نعله إذا انقطعت، ويغسل ثوبه ويصنع ما يصنعه الرجال في بيوتهم صلى الله عليه وسلم. تخيل أنك ترى الرسول مع ثوب يغسل يفركه نظفه مع مويه وقاعد يغسل. هل وجد وقت النبي صلى الله عليه وسلم كان يقدر يوكل أبو بكر وعمر، يقدر يجيب 10 من الصحابة خاصين بأحذيته بملابسه ويخدمونه ولهم شرف؟
ولم يقصروا. أراد النبي عليه السلام أن يخدم هو نفسه ويشعر أهلا له لا بأس أن يتعاون معهم صلى الله عليه وسلم. الخلق الثالث القدوة الحسنة. لا تكذب، لا تكذب في البيت. الكذب جائز للرجل على زوجته والعكس، ولكن ليس الكذب على الإطلاق بحدود معينة ذكرها العلماء. قد تكذب على زوجتك وتأتي بهدية مناسبة، بدل أن تقول هي ب50 تقول ب70 أو ب100، وتكون هدية يعني يحتمل أنها غالية، لا تكون غبي. بعض الإخوة يشتري شيء رخيص وزوجته عارف السوق من أوله لآخر، يقول هذا 100، تقول لا والله هم 100، أنا شريتها العام أنا وأخوي قبل الزواج ب50. فضيحة. متى تكذب؟ اكذب عليها باعتدال. الكذب أيضا للزوجة يجوز تكذب على زوجها أيضا بفن. نفترض ذاك اليوم بعد صلاة المغرب جارتك أهدت لزوجتك صحن حلا قهوة. الحلا نوعين ولا لا؟ طبعا العزوبية ما يدرون، نسأل الله يزيدهم علما وفقها. حلا شاي وحلا قهوة، والزوجة الفنانة تضع حلا القهوة وحلا للشاي. الشاهد جارتك حفظها الله وهي دائما تسوي الشيء هذا، سوت حلا قهوة لك، ما سوت لك عفوا، سوت لزوجتك، أرسلت صحن حلا. أنت جيت تعبان من المشاوير، والله بعد المغرب جيت بنصف ساعة، زوجتك قالت لك محضرة لك حلا تاكل 7 كرة، وجابت الحلا والقهوة. شعورك مباشرة ماذا تصنع؟ ايش رايك تعطيها لقمة؟ طيب. فالكذب والرخوة يجوز باعتدال معين. القدوة الحسنة يؤدي أن تقوم إلى الصلاة مباشرة. أخلاق حسنة، إذا وعدت توفي بوعدك، وخاصة مع الزوجة. بعض الإخوة يخلف مواعيد أهله، وهذا سيأتي في رسائل من زوجه إلى زوجها. تتفق أنت وزوجتك على موعد بعد صلاة العشاء، عندك ارتباط، وأتمنى أن لا أكون أخرتك. عندك ارتباط الساعة 10 مع زوجتك، وين؟ والله طالعين تأخذون مقاضي. ها خلاص أبو محمد، خلاص 10 جهزي نفسك. بعد صلاة العشاء والله مرت لك واحد وبقاله، واتصل عليك واحد الساعة 10:30، وجيت 10:30 وزوجتك تنتظرك حاطة يد على خدها ورجل على رجل، وهي وين؟ كم الساعة؟ يجيك الكذب الفنان، والله صار تفتيش، وتأتي العذارة تصل عليه العمل، بنشر الكفر، داني بنشر، ما بنشر لليوم. طيب. الاحترام المتبادل بين الزوجين، تقدير واحترام. ضرب بعض المتخصصين في هذه المسألة مثال. عندك ابن عمره 8 سنوات، أنت جالس مع زوجتك، دخل الابن من المسجد أو كان في غرفة ودخل، وأنت دخلت، قلت لابنك قبل رأس أمك، قبل رأس أمك. يا ترى ما هو شعور الأم زوجتك عندما تسمع على كلامك؟ تشعر بأنك تقدرها. يمكن الابن دائما يقبلها، يقبل رأسها، ولكن عندما تشعر مرة أنك أنت الذي أمرته يكون له دور كبير. عندما الزوجة تحترم زوجها، تحترم مواعيده، تحترم قدومه، تحترم عناية بالبيت والطعام والملابس، وهذه لها وقت آخر. إذا وجد الاحترام والتقدير، تقدير الألفاظ. بعض الرجال ينادي زوجته يا هيه، ما تفهمين، يا غبية، كم مرة قلت لك؟ ليش يا غبية؟ يا أم فلان. بعض النساء لا تحب أن تكنيها، تقول لك إذا قلت يا أم فلان صرت أنا عجوز، وسمى باسمها أو دلعها. والنبي عليه السلام كان يدلع عائشة وزينب. زينب يقول لها إيش؟ يا زوينب، وعائشة يقول لها يا عائش. فزوجتك تدور لها اسم دلع في الأوقات الخاصة. أخيرا، من أعظم الأخلاق طهارة اللسان. طهارة اللسان لا تجرح المشاعر. الغداء تأخر، بدل ما تقول كلمة جارحة تستطيع أن تعاتب بكلمة أحسن منها. تريد أن تمدح، بعض الناس يمدح يا ليت ما مدح. يوم من الأيام يدخل على زوجته، تغدى أمس عند فلان أو تعشى عند فلان، والله تغديت عند فلان الله يجزاهم خير ما قصروا. ما عمرك مدحت زوجتك، والآن تمدح فلانة.
على طول زوجتك ترمي الملعقة وتقوم على غرفة النوم وتقفل الباب، أنت ما تدري شو الموضوع. يمكن تقول إيش هذه وإيش سويت أنا؟ معليش أنت ما تفهم، لا تزعل من كلمة، أنت ما تفهم نفسية المرأة، أنت جرحت مشاعرها لأنك مدحت غيرها وما مدحتها. طب هي أمس سوت لك عشاء وليش ما قلت العشاء ممتاز؟ عشاء جارتنا كويس وممتاز وعشاء ما حلو، وبكرة محروم من الغداء، ويبغى لك تقدم معروف ورقم البطاقة لكي لعلها ترضى عنك وتصنع لك طعام. هذه 4 أخلاق و4 أركان. نكمل إن شاء الله غدا ما تبقى من الحياة الأسرية. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يرزقنا وإياكم حياة سعيدة ويوفقنا لما يحب ويرضى، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.